الشوط الاول، لان كل الممرات كانت مقفله. بطبيعة الحال كل مدرب عنده تكتيك وعنده دهاء. كره تلقى المزراوي، لعبت واحد اثنين. هذا الاسلوب كان اسلوب سهوله، هذا الاسلوب السلس الارضي يكون افضل. يبحثوا اللي يشهرون الكره الهوائيه، كره مغربيه. يلا مزراوي، مزراوي ينطلق، عملت واحد رفيعة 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 رفيعة، يلا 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 مازال صعبه، خلاها زاوية، زاوية مغربية الاولى. بيناتو قتل علي، لازم تدخل العصا الاولى الجولة الثانية. راه حنا مستريسين. العميد اشرف حكيمي في التنفيذ، اشرف في التنفيذ، قائل له لي ساديو ماني، تابعه كبيرة في المدرجات. يلا اشرف، يلا اشرف، صعود هادئ ليناوي، هذا الاسمراني، لا ترقبوا هدف اي لحظة. اشرف حكيمي راسية وصلت عند تير تير الزلزولي، الزلزولي شنو هذا باص هذاك عاطيه ليه؟ تردد باش يمرر اللاعب، يقول لي تهرس تهرس. ليناوي في المكان المناسب، تيخرج ال timing صحيح، توقيت contrôle رائع. ماشي صاحبك راه تروي الكره من جديد، كره لادم، ضغط للاسود في الاثناء، كره في عرضية عالي في المقابلة، رعب في المدرجات، تشجيعات متواصلة للمناصرين، 70,000 حضور تصنع باسم المغرب. ان شاء الله في المرمى، ان شاء الله في المرمى، ما زلنا في الزاوية، كل على اعصابه. شنو زاوية راك كفره؟ شنو زاوية؟ حتى بعض الجمهور في الملعب على عين. ان شاء الله نلقاو الطريق نحو مرمى الحارس ادوار ميندي. هل حكيمي ام زلزولي؟ ترك فرصة لحكيمي، حكيمي في التنفيذ، حكيمي اظنها صدمت في الشيخ دياي. شنو هذا؟ هذا حكيمي حتى الان ممتاز ممتاز ممتاز. شكرا للوسط السيبار، ديما les contre-attaques من عند السيباري، les contre-attaques اللي كيبداو من عند السيباري، كيضيع كره ولا كيعطي كره ناقصه كيخليهم يديروا contre-attaque. كنت لكمه الوجه ديال اللاعب مزراوي، اظن هذاك ما اللي تفوز اللاعب مزراوي. كل الاطراف ومن ملايين المشاهدين في مقابله بالتاكيد تحديث تماس من جديد. مامادو سار يا خطيب موسى، محرة الوسط الخطا لمن؟ السنغال. السنغال باينة خطا. هو السباق لكل الكرات، هو السباق لكل. مال ليش فيها؟ على هناك لامين كاميرا، كتبان مامادو سار اللي كتشوف ماشي كتبان. الفريق الوطني يراقب المقابلة ب10 ديال اللاعبين. مريم رجع اللاعب ادم ماسينا. ناري شنو كتشوف؟ كان ماركيو زقلونا بيت. ناري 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 ضيع، ناري ضيع. والله اخويا الكعباش ضيعتي. شو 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 رائعة هذه الكره، هذه كره تبغي بيشلات، ما تبغيش الانطلاقة مباشرة، نقلها كل نقلها كيسجل. على عين خرجوا الحارس ادوار ميندي، هذه عبر الفرصة المغربية منذ بداية المباراة حتى الان. ان شاء الله خير بيت اصاحبي، هذه بيت خير في غير باردو ماتش. على عين خير في غيره، ضغط عالي المقابلة. اخويا ايوب اخويا ضيعتيها. بيت اصاحبي بيت. متعثر. قال عليك. الفرصة يبدو من خلال قسمة وجه لاعبي الكعبي، كرة سنغالية. شكون ضيع؟ ارتقاء. ها؟ كعبي. ادم اسرع. هادو مالهم، هادو مالهم داخل. مزراوي. لا يقصر في يدي. فنان. قصر في يدو. فنان اللاعب بلال خنوس، بعيدا نسبيا. اخر 4 بيت هذا، ما تضيعش ما تضيعش. هنا حسرة أيوب الكعبي، ضيع الذي لا يضيع. سير. إبراهيم. يلا. سير. يلا ابراهيم. دخل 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 دخل، ما تعطيه حتى واحد. ايوب الكعبي، ايوب. ناري. الزلزولي، الزلزولي يضيع الكرة، الثلاثي المغربي في خط امامي هنا، والضغط يولد الاخطاء. مشى ابراهيم دياز بحسب اللاعبين، حسنا فعل، الشمساوي مغلقه، مرر ايوب كعبي، مشى الزلزولي. عطيها عطيها، رجعها رجعها، ما تشريهاش. بغى يمرر. سد على- اليسرى اليمنى مرمى الحارس. ايوا لكن كان صافي. في زاوية مستحيله. أيوا ماشي صافي. صعبه، مستحيله. وزعما تحت رجليك. هذه واحدة من زعما بحال تدخل. الخلفي. corner. الكتلة المتراصه الخلفية لدفاع المنتخب، انه المغرب رفع السقف العالي. هذا هو المشكل، غيبقاو يضيعوا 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 حتى ياخذوا بيت ويرجعوا لهم اللور. بالتاكيد في الاثناء المدرب الدراكي يفكر. رفيعه، يلا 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 ابراهيم دياز، دياز عم سي- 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 يلا أشرف. سي- حكيمي. بركة. طوفان المغربي. ريدا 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 ريدا. لم يتعد يتحرر مرة. يا ربي السلامة. يفتح couloir، يفتح مساحه، يفتح ماشي كل رسالته الهجومية تكون زاوية مغربية الرابعة في المقابله. اش كاين اش كاين؟ ابغى يتماركا ولا والو. ما بقاوش يماركيو. وضيع. خلي ما يبقاو يضيعوا تيماركيو عليهم، غادي يرتاحوا. هاي طيحوا 0-0. كبير. ابغى شي ماركي واحد. الضغط في المقابلة 65 سي دقيقه. ماركي ماركي. زاوية مغربيه. وانت ما تهضر لا والو ماركي. مباشرة ابراهيم آه، حاول مارك. يحط الاختيار خلعي قرب منه اشرف حكيمي. إيه. رفيعة راسية. إيه. يا ربي شو هذا ضيع. ولي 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 ولي، فتح له عينه عينه، تفتحت له عينه. سلامات ان شاء الله، سلامات، ارتقاء. ضربة عينه. عرفت الدم بدا يشرشر. اوه، اصطدام بالراس، اصطدام بالراس. يضرب له هاد الفتحة ديال العين ولا مين. الحاج مالك ديوف، ان شاء الله سلامات، يحتاج كل اللاعبين. هذا هو اللي ما خصوش يخرج. ابراهيم دياز. حتى سفيان شي مرابط. الدم هكا. الى قسمت وجوه. الدم سخون. امام الشاشة يتابع. المشكل هاد البلاصة هادي ما كتجمعش، كيدوز من الدم. ان شاء الله سلامات، نحتاج كل اللاعبين. الله يخرج. داخليا عند المدرب والدرجة. أيوة. على اي مباراة لا ارتقاء، ارتقاء عفوي بطبيعة الحال. ان شاء الله سلامات، ان شاء الله معافى، نحتاج كل اللاعبين. الا مشى تدخل المرابط في بلاصتو دكاكا. اللاعبين، يا ترى ماذا يدور بين وليد الركراكي ورشيد بن محمود؟ يا ربي ترميني الله الله أملك. نذكر انه خمسة حكام مغاربة ضمن 73 حكم كانوا في هذه الدوره، من ضمن جلال جيت اللي قاد بالامس وباعتذار مباراة الترتيب احدى الالقاب يتطلب جهدا، استماته وتضحيه، كما يقع الان مع اللاعبين، لاعبي الاسود تلعبوا بالروح والقلب، يريدون اسعاد 40 مليون مغربي، ان شاء الله يوصلوا المسعى. ادوار ميندي، الزاوية الخامسة مغربيه، توقفت المباراة تقريبا واحد 8 حتى 10 دقائق. على اي زاوية مغربيه، شوف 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 شوف، شوف. معركة ضاريه هناك، ثنائيات سلمت. واحد ما كاين حتى واحد deuxième poteau عاد تشير. مالك. ماسينا مالك ها هو. كرة مغربية. يلا. أي. بلال، بلال ينطلق، بلال ينطلق. خرجات خرجات. نعم. ثلاثة وحتى اللاعب ثلاثة ديال التغييرات بالفعل. الشيخ دياي لاعب فريق ايفرتون، هذا اللاعب ابراهيم باي اللي كما قلت كيلعب فريق PSG. اذا ثلاثة تغييرات. نعم، نشوفوا. يقدم عليه المدرب باب دياو. نسبيا هذا ماسينا كان يلقى حل قبل ما يوقع عليه الضغط. اجماليا كنقول ثلاثة ديال التغييرات او ثلاثة ديال اذا ما كان من الصبار. وداد الخط الامامي كنسو الشاط مشات عند ابراهيم، ابراهيم محاصر، مشى ابراهيم، ابراهيم ينطلق برا، حكيمي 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 يجيب زاوية لما يصعد تكون قتلي مركز بمركز غادي يمشي يسالي مكان لاعب ايوب. زاوية مغربيه، السابعة في المقابله، دقيقة 79. الحكم دار يؤشر ساعات كبيرة ثنائية تطلبت من الحكم دار يتدخل العديد من المرات. دخل هنا في حق اللاعب باب الاسان كي يطارد كالظل اللاعب ادم ماسينا. زاوية مغربيه، السابعة في المقابله، اشرف حكيمي، deuxième poteau، سينا فيد الحارس، فيد الحارس سددها بقوه، كنقول نسمعها ولكن مشات. صالي direct. صحاح. شدت فيها، شدت فيها. لامين ميندي يلا الخطا. لا بلانتيات. لا خويا، ما بغيناش بلانتيات، بغينا نزيدو نتماركا بيد دابا. عطينا خويا البلانتيات، هاد الاشواط الاضافية وهاد البلانتيات. ابراهيم مباي. ايوا ما نتمناهمش. واضحه. خلينا. لإسعادنا نتوفق اللاعبين في هذا النزال التاريخي امام خطا مشى. يلا ابراهيم. دخل اخويا، دخل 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 دخل. ابراهيم ينطلق، ابراهيم لم تكن قوية، توصل الوسط، خرج له ادم ماسينا من جديد. يلا تيرغالين. تيرغالين تذكرني كثير. تيرغالين هذا السيباري زدنا نتايا. بسرعة استخلاص تيرغالين ينطلق، ال contre attaque منتخب السنغال. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. المزراوي ممتاز ممتاز المزراوي. لا. ممتاز المزراوي. لا لا لا. تيرغالين كتذكرني morphologiquement الاسطورة كره القدم المغربية. الله يسكتوا لينا القلب. الرجاء عبدو كبير للاعب بونو، رائع بونو، رجل مواقف حرجه وصعبة صراحه. هذا ابراهيم مباي. هما تحركوا لكم يلا. مازال ما كملش 18 سنة. سير. المغربية يلا يلا يلا. لا خويا زلزولي لا. الزاوية كانت صعبه، هي الفكرة مجهود كبير للاعب زلزولي، ولكن الزاوية صعبه، الزاوية صعبه، محاصر محاصر. ضرب عبد الله الشيخ. شوية لتحت. حتى الحارس ادوار هنا السيدة ديال ابراهيم. تبعها تبعها. يلا صلاح. ايه عطية. صلاح ويتدخل ادريس باش. اول فرصة واول تمريره جميلة من صلاح. صح صح. كلهم دايرين الحجاب. حتى كره راسية منصري. مغاربة كامل. دابا دابا فيلي فيلي دابا دابا. اشرف اشرف. فيلي فيلي. تدخل الجدار. ابراهيم ابراهيم ينطلق ابراهيم. اخويا اخويا اخويا. 96 دقيقة، 96 دقيقة. ماذا يقول الحكم؟ هنا إعادة. الزاوية ديال اشرف حكيمي. شوف عمي، تشوف. بلانتي. اللاعب بلانتي. نايف أكرد. صراحة كاين حكم الفار هنايا، هذا بالفعل غير الوجهة تماما. كاين بلانتي. خطا في معترك. شو كيجرو؟ ديال أوه. بلانتي، شكرا، عطيتينا بيت من داك الشيء. مشى الحكم. والتسير حيد بحالك. بلانتي. ان شاء الله الفرج. دابا غيكون قبل. بلانتي باين، عرفتي كي داير ليه؟ راه داير بحال ماني مع اللاعب نيفكر والعملاق هذا نخل الدفاع اللاعب الحاجي مالك، ولكن ضربة جزاء للانصاف تظلمنا كثير في التاريخ التحكيم. ضربة جزاء. بغاو يخسروا هكا دغيا. ولكن بعيد مجرد نقول ضربة جزاء، الحكم خدا وقته نضرب. Penalty. بلانتي. Penalty a favor Real Madrid. عارفين راسهم اللي دايرين. Penalty a favor. 5 دقائق الاخيرة غيروا. بلانتي. ها غادي يطير داك البينالتي. شكون اللي غيطير داك البلانتي؟ عرفتي اللي غيدير البلانتي خصو يكون عنده القلب صحيح والرجلين صحاح. سيناريو رائع. ايوه. كيقلب على هذاك اللي يعطيه الصفرة ما لقاش. القلب والمصابين بارتفاع الضغط. من هنا. انه نعلق المقابلة ونتابع المقابلة. عطاو في الملعب كل المداشير. عطاو ابراهيم. نهاية هيتشكوكيه. خرج عليهم ضيوف. ماشي ابراهيم، هو قوي وشريف متخصص. 25. خرج عليهم. جوج لا يفكر. بينالتي. صعب عليه تبدا المقابله، وقلت انا سخنت انا بعدا. واحدة من اصعب المباريات. وماركي ان شاء الله. تعرفت عليك فيها صراحه، مباراة تختزل مجهود سبع مباريات. كيتفاهموا. وانتظارات. راهم ضاربين بلا ما يحضروا. كيتضاربوا. كيخسر بلاصة ديال سميتو ديال بلانتي. يخليهم على حتى تهدا اعصابهم، حتى نصيري ما يدخلش في جدال، باقي اللاعبين يبعدوا منهم نهائيا حتى نصيري نصيري. يا خويا تراب جزاء مشروعه على اي جملة الجمهور يا تراب يقول ربما يريد يقول غادروا المقابله، سلوك رياضي مرفوض. دي ماما، دي ماما. نحترم كل سي. المملكة المغربية. ماركي لاحظكم لاحظكم. ماشي اللي جاي يكسر ان يبوها علينا ضربه جزاء. وانا واغدي واغدي شنو كتصفر كتصفر واغدي وانا واغدي. يغادرون في مشهد مؤسف للغايه. شوف. واحد من كبار المدربين الفرنسيين. خرجوا خرجوا. هما كيديروا هادشي كامل زعما يضيعوا المغاربه، تراجعوا يلعبوا يعطوا لهم زعما على النفسيه. هذا المصريين والجزائريين اش غيديروا على هذا الشيء؟ اللاعب الوحيد اللي بقى في ال terrain هو ساديو ماني. جوج لعاب، المدرب حمار. كان حتى وقت يحضر الاحترام، كل جمهور السنغاليه، كل السنغاليه كتحضر الاحترام، ولكن هذا الفعل لا مبرر له في كل موضوعية وفي كل تجربه صراحه. باللغة الدارجة المغربية نخلو نسمي من عيوننا هذا عرس عرس رياضي. المدرب هذا مكلخ. قسمت وجه الرجل اطيو، يعني هذا يبدو يمكن توصل في مكالمة هاتفيه ربما تسالي، ولكن هذا الهرج والمرج خلال المستوى 10 دقائق نرى هذه يدون المراقبين يراقبون حتى انفانتينو لن يستطيع ذلك، جاني انفانتينو وباتريس موتسيبي كبار مسؤولين في اتحاد كره القدم. الا تماركا البيت صافي. 2002. الا اشواط اضافية لا والو. شارك فيها و يلا يلا يلا، بلانتي بلانتي. ربع ساعة سيناريو كيدخل ديال الضغط. علي دياز. بدر بدر بدر. دياز. بدر. دياز اخويا. يلا يا ماركي. ديما. راهب ديما راهب. واه! والله تحشوم عليك بالله. ضيعها. نار الغريب يضيع. علاش عطيتوها لي اصلا؟ على قلة شو باغي يدير؟ شو باغي يدير؟ شنو هذا وقت فنان؟ كرة سهلة في يد الحارس. يا ربي شنو ندير؟ يا ربي شنو ندير؟ ضيع ضربة جزاء في التوقيت. أشنو ندير؟ تخرج من المباراة. زين اللي يخرج، شنو بغى يخرج؟ بغى يخرج هو داير الزينه. انتهى الوقت القانوني من المباراة، balle de match. لا طيب. سيناريو هيتشكوكي في هذه المقابلة، سيناريو هيتشكوكي في هذه المقابلة. سيناريو لن يكون متوقع بهذا الشكل. ماركي غيسال ما كيف كيتفنن، باغي سميتو ندير بيشنات، هذا وقت بيشنات. مباراة فيها شد وجد. يلا سير عاوتاني ربع ساعة بربع ساعة. هنا وهناك كنقول فيها غلايا بنك البدلاء المنتخب السنغالي مع الحكم الرابع مع كل الطريق المؤدية للمسؤولات. حارس محمدي في نقاش مع اللاعبين. ها بيشنات، واش هذا وقت بيشنات؟ واش هذا داك سميتو وقت بيشنات؟ حارس بولدي مجرب، شيء مؤكد. نعملوا بيشنات، رمى الوسط، سدد في الوسط وما كانش قوي.